هلا مرحبا فيكم شباب صبايا، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جينا على هالمكان اسمه Highland Club، فجينا اليوم مشان نعمل Ski-Doo او موتوسيكل الثلج بسموه بالعربي. فبدنا نفوت نفرجيكم العدة والاغراض وهيك، ونرجع نكفي مشوارنا لفوق. انا كثير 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 محمس عن جد، المكان رائع رائع جميل جدا، حياة الله الاهتمام عن جد كثير شيء كثير جميل. فهلا مرة ثانية رجعوا درعنا مثل الاولانيات، خلص صرنا جاهزين بس لحتى نشفت ونخمس يا كبير. يلا let's go. تحسوا حالكم منعزلين عن الكرة الأرضية كلياتها، فيش حدا. فهلا بدنا نعمل لها هيك شوي كم برمة وكذا وهيك نعصب شوي ويا. بيك يا زلمة. البريكات مو راضية تشتغل. شباب صبايا هون راح يكون نهاية الفيديو، اتمنى يكون عجبكم. please لكل حدا عم يحضرني وبده يجي يجرب ال Ski-Doo واللي بده يجي يجرب الموتوسيكل الثلج، يعني شيء كثير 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 رائع وعن جد شعور لا يوصف. يعني قد ما حكيتكم وقد ما حضرتوا مش مثل لما انتم تيجوا تقعدوا تجربوا. فبنصح حيلا حدا عم يحضرني هلا وحابب يجي يجرب، انزلوا على الرابط بالوصف تحت في الانستغرام، صفحة الانستغرام تاعولكم، بتنزلوا بتحكوا معهم بتقولوا لهم ليو بعدكم، وبتجوا بتجربوا هالتجربه الرائعة الرائعة جدا جدا. هون راح يكون نهاية الفيديو، اتمنى يكون عجبكم، اذا عجبكم ما تنسوا تعملوا like subscribe الحركات كلياتها، وما تنسوا اني بحبكم كثير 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 من كل قلبي، وان شاء الله بشوفكم بالفيديو الجاي. فمن هلا للفيديو الجاي، bye bye.